هالو جايز ومرحبا بكم في نوفيل فيديو. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غتكون ان كيو ان اي اسئله ديالكم. طلبت منكم في ستوري انستغرام تعطيوني لي كيسيون بيرسونيل ولا بروفيسيونيل ديالكم اللي بغيتو تعرفوا عليا وانا نجاوبكم هنا في يوتيوب. بزاف منكم عطاوني اسئله غادي نجاوب عليهم اليوم او ميم طون غندير الميك اب ديالي. وبلا ما نطول عليكم يلا نبداو. دونك غنبدا باول سؤال من عند نسرين قالت لي شحال عندك من عام وفين ساكنه. باي ذا واي الميك اب كامل غنخليو لكم في ديسكريبسيون، ما غاديش نركز بزاف مع الميك اب، غادي نجاوبكم على الاسئله. دونك انا عندي 21 ans، قريبا نكمل 22 في نوفمبر، مون انيفرسير لو 20 11. دونك يا عندي 21 ans وان شاء الله دون جو بونس 3 mois، حنا دابا اوت سبتمبر اكتوبر 3 mois غنكمل 22 ans. دوزيام كيسيون، فين ساكنه؟ انا ساكنه في كازا. ما غاديش نعطي دوطخ ديتاي، ساكنه في كازا وصافي، المدينه ديالي كازا. دونك يا هذه هي لا كيسيون. نمشيو دابا لثاني سؤال من عند زهره. زهره عندها 3 الاسئله في سؤال واحد: شكون علمني الميك اب، وعلاش كنت كنفكر ندير عمليه تجميل، وشحال في عمري. نبداو باول سؤال. الوغ الميك اب انا تعلمته من يوتيوب. باي ذا واي غنستعمل هاد لاباليت ديال ايسونس ديلي دوز اوف لوف. الوغ كنت كيما قلت لكم ميك اب انا تعلمته من يوتيوب. كنت كنتفرج دي توتو ديال دي ميك اب ارتيست و دي انفلونسوز امريكان. كنت كنتفرج اصلا ما كاينش بزاف مغاربه امريكان فرانسيز، كنتفرج لي توتو ديالهم. و السر ديال باش تعلم الميك اب، الا كنتي باغي تعلمي الميك اب، هو براكتيسين. جربي في راسك، واخا غير تشدي البانسو تبقاي تلعبي بلي كولور. المهم انك تجربي، حيت واخا تبقاي تفرجي ولا ديري زعما ديري ديكور وانتي ما كتبراكتيسيش داكشي اللي تعلمتي، ما غادي يفيدك فوالو. الا كنتو باغا تعلموا الميك اب، غير خذوا البانسو وبداو تعلموا، تفرجوا في دي توتو، ديروا دي لوك، بداو بدي لوك سامبل، وغادي بشويه بشويه وغتعلموا مزيان الميك اب. ثاني بارتي في السؤال هي: علاش كنتي كتفكري ديري عمليه تجميل؟ ما عرفتش منين جبتي هذه المعلومه، ولكن انا عمرني ما قلتها وعمرني ما كنت كنفكر ندير عمليه تجميل، وهذا الشيء ما عمرو كان. المهم تو اسومي انني كنت كنفكر وقلتيها. ما كاينش هذا الشيء، انا عمرني ما فكرت ندير عمليه تجميل وما عمري كنفكر نديرها. ما عرفتش تقدر يتبدل التفكير ديالي، ولكن لحد الان ما عمري فكرت نديرها. خوازيام بارتي ديجا جاوبت عليها، اللي هي شحال عندك في العام. انا عندي 21 ans وقريبا نكمل 22 ans في الموا 11. يا كان هذا هو السؤال ديال زهره. نمشيو دابا لتروازيام كيسيون. تروازيام كيسيون مع ابتسام قالت لي: واش tu es en couple؟ لا ريبونس تو كور هي ولكن ما بغيتش ندخل في لي ديتاي. ندوزو لا كيسيون سويفونت. لا كيسيون سويفونت من عند إكرام. إكرام قالت لي: votre parcours scolaire et vous êtes adorable. أول حاجة نبغي نقول لك ميرسي بوكو إكرام. et mon parcours scolaire، alors أنا خديت عندنا من الباك جو بونس، حيت بريمير ليسي كوليج، بريمير كوليج ليسي بونس ماشي شي حاجه مهمه. بون في ليسي انا كنت دايره سيونس اكس، من بعد في الباك درت اس في تي، خديت الباك ب اون مونسيون تري بيان. كنت جبت بونس 18 شي حاجه في الباك، ولكن مع جهوي لا موين توتال كانت 17 والله ما عقلت. المهم كانت هي لا بروميير نوت في جهة أنفا في كازا. ومن بعد شنو درت؟ كنت دافعه ديجا لي كلاس بريبا ديال ليسي محمد 5
كنت ديجا دافعه صوت قبلت ودوزت 2 ديال البريبا. درت بروميير اني بي سي اس اي، دوزيام اني بي اس اي، دوزنا سي ان سي. انا ما دوزش لي كونكور فرونسي سي تو. من بعد دوزنا من بعد الكونكور اللي طلعوا لي ريزولطا. كان في الاول جاتني انسا طنجي، وبما ان طنجة بعيده بزاف على كازا وانا ما بغيتش نبعد على الدار، بقيت كنتسنى حتى طنجة. وجاتني انسا برشيد. كان عندي لو شوا في دو فيليير، بيج داتا ولا ايرونوتيك. انا في الاول كان جاتني بيج داتا. انsuite عيطت لي لا ريسبونسابل ديال لينسا، اون ريسبونسابل ما عرفتش، ما عقلتش علاش سميتها ولا على حتى لا بوزيسيون ديالها في ليكول. كانت قالت لي عندنا اون نوفيل فيليير. حيت ديك الساعه الايرونوتيك كانت جو بونس يلا لا بروميير دوزيام اني داروها، يلا باقي ما عندهاش دي لوغيا. هي قالت لي عندنا نوفيل فيليير دايرونوتيك اي تو الا بغيتي زعما شونجي دو فيليير، حيت انا كانت افيكتي بيج داتا. قالت لي الا بغيتي ديريها. قلت لها واخا انا نفكر ونعاود نعيط لك. انا صراحه ما كانش عندي مع الانفورماتيك بزاف في بريبا، وبيج داتا كلها انفورماتيك. دازت شي شويه عاود عيطت لها، قلت لها وي جو كونفيرم ندير ايرونوتيك. صافي دوزت العام الاول، العام الثاني، دابا هاد العام هو 3 ديرنيير اني. وهذا هو الباركور سكولير ديالي. اوكي لا كيسيون سويفونت عند ورده ديجا جاوبت عليها. قالت لي شنو كان التخصص ديالك في الليسي و شنو حاجتي في الباك. ياك انا التخصص ديالي كان اس في تي، سيونس اكس و اس في تي، و جبت 17 كلكو شوز تقريبا 18 في لا موين جينيرال مع الجهوي. باي ذا واي الجهوي جبت فيه 16.33. هادي عقله على مزيان حيت كانت لا بروميير نوت في ليكول. دونك نوتر انفورماسيون بغيت نقول لكم هي انني تبعت واحد السكيدجول ديال لي فيديو. كنحط دي فيديو شاك ميركريدي سامدي. شاك ميركريدي سامدي تسناو اون نوفيل فيديو. و بطبيعه الحال خليو ليا في لي كومونتير كل تيب دو فيديو تبغيو تشوفوا، حيت هاد لي فيديو راه كنديرهم لكم نتوما باش تفرجوا فيهم. الراي ديالكم كيهمني. خليو ليا لي تيب دي فيديو اللي تبغيو تشوفوا. تبغيو تشوفوا بلوس دي فلوغ ولا دي ميكاب توتو ولا دي كيو ان اي، خليو ليا دي بروبوزيسيون. سالينا دابا الميكاب. بقات لنا اخر ايطاب هي الروج على ليفر. غنستعمل هذا ديال كاتريس، سي لو ultimate مات 080 تاع روز. دونك غادي نزيد غير شويه ديال الهايلايت. غنستعمل هذا ديال تحت. بهكا غنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. اللي عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم وتابوناو في لاشين الا كنتو مازال ماشي ابوني، وخليو لي كل تيب دي فيديو تبغيو تشوفوا بروشينمون. وحتى الا بغيتو نديرو بارت 2 ديال هاد لا فيديو ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام، غنخلي لكم هنا وطرحوا عليا الاسئله ديالكم باش نديرو بارت 2 ويكونوا اسئله شويه قاصحين. وبلا ما نطول عليكم كنقول لكم باي باي.